سلام الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يمسيكم بالخير. شفتوا الفيديو في الصباح، صباح الخير. نصبح عليكم بهاد البراد وهاد المسيمنات. كانت العشية نمسي عليكم بالخير بهاد المسيمنات كاس اتاي. نتمنى يعجبكم ان شاء الله وينال رضاكم. هادو الحبيبات راهم ملوي بالدقيق القمح الكامل والشعيره البنات، يعني الدقيق اللي شاركت معكم في هذا الاسبوع، اللي شاركت معكم في هذا الفيديو، اللي شاركت معكم في هذا الاسبوع، داك الدقيق اللي شاركت معكم راه هو هذا البنت درتو ملوي. كنتمنى يعجبكم وينال رضاكم، وتبعوا معايا الفيديو هكا من الاول حتى الاخر باش تشوفوني شنو دوزت في نهاري، يعني في هذا التحدي ديال جمعي دارك في اسبوع. هاد الشيء اللي درت معكم ان شاء الله، وراني حتى انا ملتزمة. ملي كنعيا وما كنقدر ندير والو كنقول لا، ضروري خاصني نوض نسجل باش نوفي بالوعد ديالي لراسي ونجمع روينتي، وحتى الناس اللي بحالي ما عندهم حتى هما روينه وما عرفوا منين يبداو يتبعونا، وان شاء الله يبداو بشوية بشوية ويكملوا ونشجعوا بعضياتنا ونزيدوا لقدام ان شاء الله. البنات هذا الدخلة ديال الباب، هذه طواليت ما بقاتش طواليت، حيدتها اليمينيتها درت فيها هاد الفريغو ودرت فيها la machine à laver. frigo معمر من الناس الحباب، الله يخلف عليهم في هذا النهار وكنشكرهم. وهذه يا بنات بغيت نقول لكم ال machine اليوم هذا النهار في الصراحة ديال الصابون. ديك الايامات ملي كنت كنسوس معاكم ما كنتش كنصبن، دابا عاد كنصبن وعندي ديك الطلايمطات شحال من حاجة. وهادشي كله يا البنات كان فيها الطواليط اللي انا باقا كنسميها طواليط، يعني ولا بحال الخزين، ولا تجمع ليا كلشي، جامعه فيها الصبابط، جامعه فيها كلشي البنات. اللي كاينه كيجي القامل، اللي مضرة ليا كنلقاه من تما، اللي عنده شي حاجة يجي يلوحها، اللي عنده شي حاجة يلوحها ليا تما. هانتوما الصباح كيفاش دايرة البنات باش نوريكم الروينه اللي انا فيها. السده دايرة فيها الباليزات والحوايج اللي ما باغاش ياكو. ايوا راه هانتوما راه زعما راني مرتبه هذه اللي كنقول لكم كانت طواليط، راني قاديتها مزيان والقناتي ديالها وداكشي كله جمعته وخرجت هادشي اللي راه في الطواليط غنصبنو ان شاء الله بايديا، ما باش نديرو في ال potager. ايوا ها هو يا هذا ماشي الصالون، هذا هو البلاصة اللي كيجلسوا فيها ولادي، يحافظوا فيها، يلعبوا فيها، يبركوا فيها، يديروا فيها كلشي. هنا عندي طلع هادشي باغا هادشي اللي بقى ليا من الصابون، بقاو ليا غير التقيشرات وواحد شي حاجة من طلامط. راني نشرت الشراجم عمرتهم وعمرت قدام الباب، قدام داك الطواليت اللي كانت قدام الباب، وحتى واحد البلاصة عندي تي نشرت فيها. يوم باللي كملت البنات مع 4 مع العصر يا الحبيبات، قلت غادي نمشي نستراح شوية. قلت عاوتاني ملي غنستراحت ملي غنوض يجيو الدراري من المدرسة ما يلقاو ما ياكلوا وانا ما دايرش الغدا. ايه واش غادي ندير؟ عرفت والله القسم الى رجليا كيضروني رجليا، ومع ذلك قلت غادي نعجن ندير شوية المسمن باش حتى لا جاو الدراري لقاو ما ياكلوا. ايوا الحبيبات ديالي هذاك هو انتم هذيك راه باش الدهنه ديال الزبدة، واحد المعلقة ولا جوج ديال الزبدة العادية، وديروا لها. انا كنبغي واحد المعلقة ديال السمن، عزيز عليا السمن وتنبغي نديرو. درت معاها معلقه باش نبننها، دخلتها ال micro-ondes باش تذوب ليا. ايوا الحبيبات ديالي الدقيق ولا شاركت معكم الحبيبات في الاول اسبوع فاش شاركت معكم التقديه وخلطت معكم داك الدقيق. ايوا الحبيبات الجدادات اللي يلا عاد دخلت وبغات تعرف اش من دقيق كنقول ليها، نمشي للفيديو ديال غادي غير تدخل يبان لها هاد الدقيق في هاد الاسبوع اللي خلطته معاكم. صافي الحبيبات درت غير معلقه ديال العسل ودرت المليحه. صافي غنخلطوا العجينة عادية بشرط انها تكون قاصحة، ما تكونش البنات جارية. راك عارفين العجينة ديال المسمن ديال الملوي ديال الرفيسه، جميع المسمنات ولا الملويات كيكون عجينتهم قاصحة، بشرط انك عاوتاني تخليها كترتاح، تخليها ترتاح على الاقل ساعة القليلة، ساعة ساعتين هي القليلة. اما واخا تخليها تبات ولا شي حاجة حتى هي مزيان، ديرها في الثلاجة وخليها تبات، هذيك احسن حاجة. البنات انايا دابا مع عيانه وضاله كنصبن وما عنديش ال moral، ما غنخليش الحبيبات ديالي العجينة، واصلا كنت باغا نجرب هاد الدقيق واش غيصدق ليا ولا لا. ما خليش العجينة الحبيبات ديالي ترتاح، اصلا ما عنديش الوقت وباغا غير نجلس، ما عنديش الخاطر ولا كنهضروا ما يبانوا لي داك القريعات اللي في تما شفتهم. من بعد نقول لكم اش غندير فيهم. تا هما جبتهم من ديك البلاصة تاع الخزين وقلت نغسلهم، كنت غنلوحهم. ايوا قلت ندير بهم حاجة اخرى احسن من اللوح. صافي الحبيبات، هانتوما العجينة كيفاش تجمعات بسهوله، راه ما عجنتهاش وراه حتى العجينة ما عجنتها ما دلكتها ما والو، راه الخاطر ما كاينش. نتوما غادي بطبيعة الحال غادي تعجنوها وغادي ندلكوها وخليوها تستراح ياك. وانا واخا هكاك مع شوية تواضع اختي، متمكنة من العجينة وعارفه اش كندير، عاد ما كنعرف المسمن وداكشي، كنعرف القوالب ديالو. فهمتوا؟ هكا باش ما كان حتى هادشي غنديرو انا وليداتي، ولكن راه عارفه كيفاش غادي نديباني راسي، واخا ما صدقش ليا غنديباني راسي. ايوا نتوما خليو عجنو مزيان ودلكوها وخليوها ترتاح ياكو. ايوا هنايا الحبيبات ديالي داك الزبيده مع داك السمينه ضفت ليها كنبقى عندها شوية ديال ديك السميده رقيقه ولا الفينو وهذيك الخماره باش كنقرص. هانتوما غتشوفوا معايا الحبيبات ديالي. ايوا هانتوما دابا العجينة شفتوا، يلا حطيت العجينة راه هانتوما غتشوفوا الفيديو راه ما مدايرش ما مونت هاد اللقطة بالضبط ما معاوداش مباشرة. هانتوما العجينة كتبان لكم بحال شوية باقا محبة. صافي غنديروا الحبيبات كويرات. نتوما ملي غتخليو يرتاح راه العجينة غتولي lisse، غتولي ملسه. وما درتش حتى بزاف ديال هذا النهار اللي كنبغي ندير المسمن راه كنكثر البنات، ولكن قلت دابا باش نديباني اصلا، قلت باش نديباني باش نجلس. صافي الحبيبات ديالي هانتوما درت هاد الكرات وقاديتهم. وغندير مباشرة ملي غنكملهم غندير مباشرة. انا من يعني من هاد ملي في هاد اللقطة بالضبط في العجينة ملي كنت كنصايب فيها عرفت غادي تصدق، حيت العجينة مجموعة متماسكة فهمتوا. هي اصلا هاد الدقيق تبارك الله وصل عن بي راه كيشرب، هاد الدقيق كيشرب الماء فهمتوا، كيشرب الماء. عاد راك عارفين القمح الكامل وزيدوا عليهم داك الشعير كيشربوا الماء، بغاو الماء. صافي البنات انا نحط الكرات نديرهم بحال ما هكا وغنبدا نقرص فيهم عاوتاني البنات مباشرة. والله العظيم دابا انا حيت الفيديو دابا انا حيت دابا كنمونطي يعني كنجمع فيه، يعني صورت وساليت وشربت كاس اتاي وكليت مسيمنات، الا فيه واحد المذاق ما نعاودش ليكم. فهمتوا؟ صحي البنات والله الا صحي واقتصادي، راه اقتصادي راه اكثر من القياس. راه خاص غير الدراع، خاص غير الدراع اللي غادي يعجن والدراع اللي غادي يصايب هادشي. اما هاد الكيك تبارك الله وصل عن بي، انا في الصراحة ما عمرني ما يخطاني، غنبقى ديما نجيبو هذاك الدقيق ديال الشعير، غنبقى ديما نجيبو، غنبقى ديما نقلب على ال qualité ديالو. هذاك النهار انا اول مرة جبتو جربته وقلت لكم النتيجة، وغنبقى ديما دابا الا مشيت هاد المرة عاوتاني المرجان غنبقى نقلب على محسن كاع ولا ال qualité ولا المهم الشعير غنجيبو ان شاء الله، غنبقى نقلب عليه. نتوما قلبوا عليه. وانا المهم انا كنت اول مرة في الصراحة، انا اول مرة شفتو في مرجان، عشتو جبتو. دابا الا مشيت غادي نقلب على ماركات اخرين، نقلب على اللي كتكون فيه نخالته، المهم نقلب ولا لقيت شي حاجة ولا بانت لي شي حاجة غادي نقولها لكم ونشاركها معكم، غيكونوا هانيين. هانتوما البنات شفتوا العجينة، هانتوما ياك شتي مع خفا زربا، هانتوما عاطيان وغاده معايا مسكينه عاطياني الطوع بقيت فيها. هانتوما الله يا ربي الله على روينا اليوم، وما نكذبش عليكم عرفتوا عييت بزاف مع دابا السيمانة كلها ما خرجتش. دابا بيني وبينكم قولوا لي واش يجيكم الملل ولا ما يجيكمش؟ هذوك الناس اللي كيقول لك ايوا ثلاجتك عامرة، اش بغيتي، اش باغا ديري، اش بغيتي، واش بحال ما كل نهار الصابون الشقاط طياب ماعن مليون مرة في النهار. واش الانسان، واش حنا خلقنا الله غير باش غير هادشي؟ هادشي راه حنا داخل فيه الدراري، داخله فيه التربية، داخله فيه شحال من حاجة. اما هادشي اللي كنشارك معكم دابا هادشي ديال الشقة، دابا راه الصراحة راه لا اله الا الله ما خرجت. دابا انا راه حاسه براسي ماشي هي هذيك وعييته، كيرجع لك حتى العيا كيرجع. هادشي صعيب الصراحة البنات، راه ماشي ساهل. ضروري الانسان يقلب على شي حاجة من غير هادشي ديال الشقا اللي défouler بها، relaxer، يطلع ال moral باش ما تجيش، فهمتوا، باش ما تجيش كآبه، ما تجيش، لان هادشي راه الواحد يبقى، هو هادشي زوين، زوين تقابلي الدار، زوين طيبي، زوين تهتمي بوليداتك، هادشي، ولكن راه الا درتيه يوميا يوميا ما تقدريش تكملي. البنات، هنا ملي كملت هذاك التلولي ديال العجينه، حيت خاصها هذيك اللقطة بالضبط ملي كتقاديهم وتخلي، خاصهم يبقاو واحد 5 دقائق. حيت قبل ما سخنت ليا المقله غنعمر اتاي. ملي قاديتهم ووجدتهم جهزتهم، صافي، غنمشي نعمر اتاي وتسخن ليا المقله. ايوا داك الساعة نبدا نطيب فيهم. هذا هو الملوي. الملوي زوين فيها الطريقة كديريها ضروري obligé في الملوي، ماشي بحال المسمن ملي كديريه على 4. المسمن اللي كديريه على 4 تقدر ديريه بالوحدة بالوحده، وإلا خليتيه هاد المسمن ديال على 4 ورقة هكا، غير ورقة وحده وعلى 4، الا درتيهم كاملين عاد رجعتي ليهم وكنتي العجينة شوية مطلوقه، هي فاش كيجوك الودنين ويجوك اليدين والرجلين في المسمنه، فهمتي؟ ايوا دابا الملوي لا، الملوي كتقاديه وتصايبيه، خاصك تميكي عليه واحد بحال هكا باش كيشد الجلسة ديالته، فهمتوا؟ حيت ولا بغيتو تخليوه مثلا بغيتيه يطوع، ماشي يطوع بحال ما هكا، لا، كيطوع ملي كيكون مقلوب، باقي مقلوب، قبل ما ديري، قبل من هاد المرحلة الساعة تخليه كياخد راحته ولا كيستراح. ولكن غير une fois تجلسيه يجلس، صافي، تخليه غير واحد بالما سخنت المقله، تعمري اتاي مثلا، تدخل لك المقله، صافي، وتبداي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. راه اتاي دابا صافي راه كيتشحر على خاطرو، بدلت ليه البلاصه. ايوا دابا غنقاد معكم التقريصات وشوفوا معايا، راه انا كنشوف وانتم كتشوفوا معايا بحال نتوما اللي كتصايبوه. دابا حنا الهدف ديالنا من هاد الملوي، راه كاع الناس كيعرفوا يصايبوا الملوي، غير هو هاد الدقيق شوفوا معايا كيفاش جا، راه جا فن البنات. غتبقاو ديما تشوفوا معايا غير الحوايج اللي فاريدين من نوعهم. هاد الطريقة هادي راه حتى واحد في اليوتيوب ما دايرها. المسمنه البنات ملي كتجي محمر ويجي مزيان كتبقاي تلعبي به، ضروري ملي تحطيها تبقاي تديها وتجيبيها، تديها وتجيبيها. ومن نحيد دابا الشيبة باش تطلق ليا بداك الاتاي، عا باش غنركز مع المسمن، فهمتوا؟ وتا دابا جاني النعاس، والله عييت عييت، ولكن خوات عليا الدنيا. ان شاء الله دابا انا نشرت في الشراجم والشتا قال لك قبيلة، والله حتى خليتهم، قدرتش نحيدهم حيت هو عرفت كيفاش نشرتهم، خليتهم. قلت لي لا لا، دابا الا حيدت هاد الحوايج وحيدت دوك الطلامط صافي غيتخوى عليا كلشي، داكشي اللي غيبقى يدور عليا كله غيتخوى، وديك الساعة نصور معكم كلشي مقاد. علاش في الفيديوهات كنبقى ندير ونرجع لك للصالون ونرجع لديك البلاصة؟ علاش كنبقى نرجع؟ باش نبين لكم زعما راه الفيديو هاد المونتاج ديال الفيديوهات راه ماشي كيكونوا déjà مسجلين ولا، فهمتوا؟ كنبغي نوريكم يعني الحاجة في وقتها، زعما ها هي هكا وها هي كيفاش غتولي، يعني ماشي داكشي غير جايبين الدنيا مقاده ومصايبه وعا باش جبناها وعاد باش مونطيناها وداكشي. عرفتوا دوك الملويات هادي راه الاولى واقيلا المسمنه الاولى، هانتوما شوف، عرفتوا دوك الاخرات مع طاعو. عرفتي طاح لي هذا التليفون من السيبوره، طاح لي وقاديتو، وعد معنا التليفون ديالي ملصقه في واحد العقيق حتى هو كيلعب معايا. البنات ما كنبغيش نصور معكم هكا الصالون كنطرف فيه وسداد، راك عارفين ملي كتكوني كتخملي كتكوني كتلعبي تيكواندو كاراتيه. لا داعي باش نبينوا الحركات. شوفوا البنات، اول مسمنه، اول ملويه البنات كي دايرة. شفتوا؟ انا اصلا كندير داك الشي رقيق، نقرصوها مزيان. شفتوا كيفاش كتقلب؟ هانتوما لعبوا بها هكا، ديوها وجيبوها ديوها وجيبوها باش كتتقاد لكم مع المقله. صافي، عرفتي المقله راه سخونة مع ايدي طايبين ليا بجافيل، عرفتي مع داك السخونيه. اش غنقول لكم، مقاومة. حنا لاعبين المصارعة ونلعبوا كلشي. داك النهار السدادر ديال الصالون وديال البيت الاخر، والله العظيم بوحدي ما كاينش اللي عاوني. فاش حيدت السدادر وشطبت تحت منهم، بقيت كندير بالواحد بالواحد بوحدي، حتى حد ما عاوني. وما ننصحكمش الا عندكم شي حد يعاونكم يعاونكم. انا اصلا عندي مشكل ديال الظهر، عندي مشكل ديال الظهر، ودرت ما لقيتش كي غندير، يعني بالزمن غادي ندير داكشي، surtout مع التزمت معاكم. مازال شي كل ما كنتش كنصور ما كنتش غادي نكمل في الصراحة، غنبقى نتسنى حتى يجي شي حد ويعاونني. انا هنا راه فرحانة البنات، كنشطح بيديا، ها بايديا. بغيت نقول لكم راه صدق ليا وصافي، غادي نعتمدوا، غادي نعتمدوا. كيجي رطاب البنات، والله الا كيجي رطب. هادي وقيله مع بقيت كنوريها لكم، بقيت كنهز فيها بايديا وبحال دارت، حيت قلت لكم كيجي رطب. حيت اختي في الصراحة المسمن الاخر تاع ال force وتاع spécial هو القمح هذاك الفينو، راه كيجي انت كتجريه هو كيجر، انت كتجريه هو كيجر، كيجي بحال لاستيك، فهمتوا؟ تيجي بحال لاستيك. هذا لا، هذا كيجي رطب، هذا كيتنضاغ وتعقلي عليه وبنين وما تخافيش منه وما يضر. لاحظت فيه حاجة اخرى، ياك شفتوني راني درت فيه الزبدة وهادي، والله العظيم الا ملي كنديرو في المقله حتى كيبان ليا نشف تينشف، عرفتي راه كيشرب الماء وكيشرب هذا، كيبان لك ناشف. ما كثرتش ليه انا، واقيلا انا راه كثرت الزيت، عرفتوك. ومع ذلك كيبان لكم ناشف، ما تخافوش منه، هذا والله ما يضركم، غير جربوه وقولوا لي الخبار. هادو راه المسمنات الاولين، فهمتوا، تيكونوا ما طايعينش. عرفتي الاخرين ما نعاودش لكم كيفاش جاو، مازال غادي نصور معكم ملي عجبوني الاخرات. ما شفت العجينات دارت طلقات ليا، وانا نعاود نصور لكم الاخرات ما قبل الاخيرة والاخيرة. واخيرا اختي لقينا الدقيق اللي غادي بعدا نعجنو به، حيت ما كذبش عليكم البنات، ايدي شتيها عرفتي جافيل خرج ليا على ايدي اكثر من اللي صبنت قبيلة شي لعيبات ودوك الشبكة ودوك القريعات، عرفتو جافيل، وهاد الايامات كاملة جافيل. شي الطريقة كيفاش كنهز، هانتوما شوف هاد شوف العجينة بدات كتطلق، شتي تخافوش منها، غير ديروا شوية قاصح، ماشي قاصح، ديروا شتي كيفاش عرفتي جات مشرطه، والله العظيم جات مشرطه. ها هي البنات، هي شتي ما قبل الاخيرة، شفتوا قالت لي جوجات ما قبل الاخيرة، انا غنوريكم كيفاش. عرفت فينا واحد الفيديو شفتو ما شفتو هنايا، كنت كندير وقيله هادي بلاتي قطعت تكون هادي، عرفتي راه بقيت كنجبد فيها وما تقطعاتش. غنشوف واش دخلتها مع الفيديوهات ولا لا. هانتوما راه شتي العجينة كي دايرة، ما تخافوش منها، غير جربوه وتوكلوا على الله وغادي يعجبكم ان شاء الله. انا مازال في الصراحة بعض المرات راه ديك عيني ميزانه غتخرج عليا. دابا بعض المرات كندير نزيد الملحة، كندير اكثر من القياس تاع الملحة. نتوما حاولوا تنقصوا الملحة، فهمتوا؟ صافي وغادي يجيكم واعر. ديما كتقاد ليا العمارة ديال الزبدة وداكشي. شوفوا البنات الطريقة هادشي كيفاش تقلبوها. اللي مثلا ما خلطتهاش مزيان ولا شي لعيبة ولا باغا تبدا تفرتت ولا شي حاجة، دير هاد الطريقة، تخشي ديك السباتولا وتشدها بايديها باش تقلبها. عرفتي انا يا البنات المسمن داك الملوي الاخر اللي كندير بالفينو، ناري اش كندير ليه بالتصرفيق، راه كنهزها بالسباتولا حتى الفوق وكنخبطها نديرها باق، عاوتاني نهزها الفوق ونخبطها نديرها باق. عرفتي ولكن ما عرفتش حيت ملي كتضغطي عليها وكتخبطيها كتحل، فهمتي؟ كتحل من الداخل. هادي ما بغيتش نديرها مع هذا اصلا محلول، هذا باغي يتحل على راسو. فهمتوا؟ ما بغيتش نضربو، ما بغيتش نصرفقو بحال ما هكا ولا نكمشو. صافي الحبيبات ديالي راني غسلت المعينات. عاد فين هذاك الفيديو اللي فيه واحد اللعيبة طويلة ما قيله ما درتوش. صافي نغسلهم حيت ملي غنجلس البنات راه ما غنبقاش نوض. هادي هي جلستي نمونطي الفيديو ونجلس. صافي اختي راني عييت ومونطيت والله القسم الا مونطيت بزاف، غير جلست درت مانطا. دابا هاد اللحظة بالضبط درت مانطا وجلست، عرفت هو يجيني النعاس. نقولوا نتاوب عليكم، انا راه ما تنعش، غير جاني النعاس. شد التليفون باش انا نبقى فايقه. الا وصلتوا معايا الحبيبات ديالي هنايا ما تنساونيش، اشتركوا البنات في القناة، بارطاجيو الفيديو، وما تفعلوا من خير لانفسكم. فهمتوا الحبيبات؟ الدال على الخير كفاعله. ديروا الاجر البنات وبارطاجيو الفيديو. ايوا راه والله القسم الا زعما ديروا الخير الحبيبات ديالي، ديروا الخير وديروا ال j'aime، ديروا ال j'aime راه ما غتخسروا حتى شي حاجة. واللي قصدني في شي خير وقصدني في شي حاجة راه على العين والراس. والله الحبيبات ديالي ما نخسر لكم خاطر. راه مازال اللي احتاجيتوها، مازال نشارك معكم الخدمة، نشارك معكم الحنة، نشارك معكم شحال من حاجة. سمعتوا الحبيبات ديالي؟ يلا ديروا لي، ديروا عافاكم، ديروا اشتراك دابا ديروا واحد الاشتراك وواحد ال j'aime، بارطاجيو ليا الفيديو باش يشوفوه الناس، باش تا هو يطلع في الفيديو. الحبيبات ديالي راه اصلا عندي مشكل، والله القسم الا عندي مشكل. ها انتم حتى ساليت الماء هما يجيبوا لي الماء. اي والله يصايب، الله يصايب. دابا ما غيحس بك الا اللي في الحالة ديالي هو اللي غادي يحس. هذاك الشيء، داك ال produit اللي كنغسل به انا راه تقاده، احنا جبنا هذا داك راه هذاك تا هو دايرة هنا، داك اوني تا هو دايرة في هاد القرعة. ايوا البنات اش غنقول لكم، احنا كملنا. اشقاو وشربوا الماء يا العيالات يا النساء، اشقاو وشربوا الماء مزيان. ايوا نمسحو هنايا، نمسحو ال potager، عمرنا اتاي، نمشيو نديرو كاسكروط، واللي بغات دير شي حاجة دير هذاك الساعة. سالات كيف ساليت انا غتكون نتوما ان شاء الله نتوما تساليو روينتكم. مع الدراري تيكونوا صغار واخا يكونوا كبار ما تتساليش، ماشي بحال واحد جالس راسو فما حطيتي الحاجة كتبقى، طرفتي كتبقى، نقيتي كيبقى. هادشي دابا كديريه كل 100 مرة في النهار، كتبقاي تشقي 100 مرة في النهار. هانتوما هنا غندير هاد العسل هنايا الحبيبات ديالي. كنت واحد المرة فاش كنت صايبت العسل، صايبته بايديا، بغيت ندير به الشباكيه. ايامات الشباكيه فاش قلت لكم محترفه، واحد فصلت الشباكيه مع وحده حريفيه خدمت معاها صافي، وخديت من عندها المقادير وجيت صايبت العسل وجيت شريت النكهة وقلت صافي البنات غادي غندير الشباكيه. والله القسم الا صايبت العسل وشاركت معاكم وصافي، وبقى داك العسل وهذاك القرعة بقيت كندهن بها بحال ما هكا، غير المسمان والبطبوط، بطبوط مع زيت العود وبحال ما هكايا صافي. وملي شاط لي واحد شوية ونحيد داك القرعة ما كانت فيها اطر ونص، حيدتو من القرعة ودرتو في هادي. حتى هاد العسل ديال القرعة هو الصراحة هو فيه واحد المذاق زوين، هو فيه مذاق زوين. نتوما ديروا هذا ولا ديروا العسل الحر ولا ديروا فين هو الحر، المهم اللي عندو راه يديرو. واحد يدير العسل زوين الزمزامي، ديروا عسل زوين باش تكملوا الوصفة الاكلة. دابا اختي غادي نديرو هذا، ما سخنش ليا مزيان داك العسل، سخنها شوية صافي ندهنوها هكا يا اللي جات فيها مزيان باش ما نكثروش حنايا السكريات، غير شوية هكا. والله الا عرفتي خوات ليا الدنيا، بقى واخا باش نصور معكم داكشي مع باقي ما بقاتش مزيان، ولكن خوات عليا الدنيا، بقات غير الحوايج يكرموا ويتطواو وداروا في الماريو، نحيد دوك الطلامات نغبرهم نديرهم فوق من السده. ايوا هنا حبيبات ديالي سالت ديك الساعة، يبقى لنا عشقه ديال نهار بنهار، داكشي تاع الغدا وهادشي تاع كاسكروط ولا العشاء وصافي، نحيدو من التخمال حبيباتي. هانتوما الشبكة غسلتو حطيتها تمايا، هذا راه الباب الفوق واحد البليقه درت فيها حبل وحطيتهم فيها، والله القسم الماكينة باقي فيها. ايوا ما شهيتكم الحبيبات ديالي، ما شهيتكم بالصحة والراحة، وديروا ان شاء الله والله يحفظكم والله ينجيكم. هانتوما الحبيبات ديالي انت جلست الصلاة ودابا كنوصلوا دابا 8. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو والفيديوهات السابقة، ونخليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.